Coucou tout le monde، الوصفة تاع اليوم هي la brioche من كتر جات بنينه. شوفوا لي كلاوها لي كاع في دقيقه. نروحوا للمقادير. عندي كاس وربع تاع حليب يكون دافي، زدت تاني ضفت لها مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، نضيفوا لها un demi verre de sucre، نخليوها تتفاعل واحد 10 دقائق. وهنا تاني ضفت لها 3 مغارف كبار تاع الزيت، عندي la vanille، عندي تاني la levure chimique قد مغرفه صغيره، حبيبه تاع البيض. نخلطوا كلشي مع بعض ونروحوا la farine. عندي هنايا ربع كيسان ونص تاع فرينه. نبداو غير بالسياسة حتى نحصلوا على la pâte تكون ما طرية ما قاصحة. عندي هنايا مغرفه كبيرة تاع مارغرين، والسر البنه تاع اليوم هي beurre de cacahuète، هي زبدة الفول السوداني من عند Cœur de Céréales، هي اللي زادت لي بنه لبنه في la brioche. كيما راكم تشوفوا نعجن كلشي مع بعض، نخلو la pâte تاعنا تخمر. كيما راكم تشوفوا راهي خمرت، نديكازيوها ونحطوها في plan de travail. نروح نشكل la pâte تاعي des boules هكا صغار وندير حبه حدا حبه كيما راكم تشوفوا. نروحو نخليوها تخمر، وكما راكم تشوفوا راهي طابت لنا la brioche تاعنا. واش نقول لكم، واحد الريحه، زدت ضفت لها تاني beurre de cacahuète. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفة تاع اليوم. نقول لكم à la prochaine.